السلام عليكم. غادي نشوفوا تمرين جديد في الداله الالين. هنا كتبت لينونسي بالفرنسي وهنا بالعربيه باش الناس ديال البيو في البروغرام ماروكان بجوج ان شاء الله يتبعوا. خليكم واحد شويه تاخذوا سكرين او ديروا بوز لا فيديو وتكتبوا لينونسي باش ان شاء الله تتبعوا معنا. على بركه الله نبداو السؤال الاول اللي هو دي اف او مجموعه التعريف ديال الداله اف. دونك نكتبوا اكس كتنتمي لدي اف كتكافئ لنا الشروط اللي عندنا. دونك شنو هما الشروط اللي عندنا؟ عندنا غير الداله الين. اش كنعرفوا على الداله الين؟ كنعرفوا خاص داكشي اللي داخل يكون موجب قطعا. شنو اللي عندنا لداخل؟ عندنا غير اكس. دونك خاص اكس تكون موجبه قطعا. وشنو هي اكس تكون موجبه قطعا؟ يعني اكس كتنتمي لاش ار بلس اطوال، يعني دي اف ديريكتومون نكتبوها هي ار بلس اطوال اولا على 0 بلس لانفيني مع 0 يكون خارج. داكور. نمشيو للسؤال الثاني اللي هو لا ليميت اون بلس لانفيني ديال اف دو اكس. غنمشيو نحسبو لا ليميت lorsque x plus tend vers plus l'infini de f de x. Donc est égal la limite lorsque x tend vers plus l'infini. نعوضو f de x باش بالصيغه ديالها اللي هي ln de x le taux au carré moins 2 fois ln de x. Donc شنا في لو كور lorsque x tend vers plus l'infini la limite ديال ln كتمشي لبلس l'infini. Donc إلا عوضنا هنا ln إلا تمشي بلس l'infini مع الكاري سي بلس l'infini. هذه حتى هي غتمشي لبلس l'infini. اش اللي عندنا؟ بلس l'infini موان بلس l'infini. سي اون فوا انديتيرميني. ملي كتكون عندنا بلس 9 موان 9 سي اون فورم انديتيرميني او الشكل غير محدد. شكل غير محدد. ديك الساعه اللي يكون عندنا شكل غير محدد خصنا اون سي ديباراز منه، يعني ما خصناش يبقى عندنا. دونك اش كنلاحظوا هنايا؟ نقدروا نديروا واحد الحاجه نكملوا est égal la limite lorsque x tend vers plus l'infini. اشنو يمكن نديرو؟ كتبان لنا بلي يمكن نعملو بالالين حيت عندنا الين وكاري. الا عملنا بالالين دو اكس غادي يبقى لنا الين دو اكس باسكو عندنا الين اكس كاري، يعني راه الين دو اكس موان 2. فوالا. دابا هنايا غنكونو بقينا تخلصنا من الشكل غير محدد. يلا نشوفو دابا. دونك غنديرو وحده وحده. اون لا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ بلوس لانفيني ديال ln دو اكس ايت ايكال شحال؟ بلوس لانفيني حسب الدرس. وهذه حتى هي غتمشي بلوس لانفيني. علاش؟ لان ln بلوس 9 ناقص جوج كتبقى بلوس لانفيني. نكتبوها اي اون لا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ plus l'infini de ln de x moins 2 est égal حتى هي plus l'infini. دونك يمكننا نستنتجو أن لا ليميت ديال جوج دواء هو بلس 9 فوا بلس 9. بلس 9 فوا بلس 9 ماشي فورم انديتيرميني، ماشي شكل غير محدد. لانف فوا لانف est égal لانف. يكفي نعرفو الإشارة. هنا كنعرف بلس فوا بلس سي بلس. إذا d'où donc limite lorsque x tend vers plus l'infini del f de x est égal plus 9 fois plus 9 هي plus l'infini. donc نكملو غنمشيو دابا نحسبو لا ليميت lorsque x tend vers 0 plus ديال f de x. نعوض est égal la limite lorsque x tend vers 0 plus ديال ln de x le tout au carré moins 2 fois ln de x. داكور. دابا مابقاش عندنا بلس 9 مي ليميت جديده في 0 بلس في الدرس ديال الالين كتمشي لموان انفيني لوغسك اكس طون فيغ 0 بلس. دونك اون هادي كنعرفوها اون ليميت لوغسك اكس طون فيغ 0 بلس ديال ln دو اكس حسب الدرس ايت ايكال موان انفيني. دونك يلاه حسبنا ln. دابا خصنا نديرو ليها الكاري. دونك donc la limite lorsque x tend vers 0 plus ln de x au carré est égal. Il est quand ln بوحدها كتمشي لموان 9 donc الكاري ديالها تمشي موان لانفيني au carré هي بلوس لانفيني. فوالا. احنا دابا خرجنا ديال هادي.
غنمشيو دابا للطرف الثاني. الطرف الثاني نكملو هنا. الطرف الثاني عندنا اون لا ليميت لوغسكو اكس طون فير 0 بلس ديال موان دو فوا ln دو اكس، ديال موان دو فوا ln دو اكس. إلا تبعتو معايا الفيلا راه غير ln بوحدها كتمشي لموان، إذا موان دو فوا ln غتمشي لموان دو فوا موان لانفيني، موان دو فوا موان لانفيني، سالب في سالب موجب، دونك غادي تمشي بلس لانفيني. ما فيها باس نكتبو هنا لأن لا ليميت lorsque x tend vers 0 plus ديال ln de x هي موان لانفيني. شتي على كانت موان لانفيني وضربتيها في موان 2 كتخرج بلس لانفيني. دونك لو لاحظتو معنا هنا بين الطرف الثاني كيمشي بلس لانفيني اللي هو هذا ياك، وبين الطرف الاول كيمشي بلس لانفيني اللي هو هذا. دونك بلس لانفيني سي بلس لانفيني. دونك حنا تخلصنا من لا فورم انديتيرميني كتجي كتقول دونك وبالتالي لا ليميت لوغسكو اكس طون فير 0 بلس ديال من ديال اف دو اكس est égal plus l'infini. دوزو دابا لا كيسيون اللي قالنا بينو ان لا ليميت لوغسكو اكس طون فير بلس l'infini ديال ln دو اكس او كاري سور اكس نبينوها كتساوي 0. يعني غنمشيو بشويه بشويه. اون لا ليميت هادي خصكم تتبعو معايا فيها شويه باسكو فيها شويه الخدمه. ln دو اكس لو تو او كاري سور اكس. فوالا شنو كنعرفو حنا في الدرس؟ كنعرفو هاد لا ليميت هادي اللي غنكتبنا، كنعرفو لا ليميت لوغسكو اكس طون فير بلس لانفيني ديال ln دو اكس سور اكس هي اللي كتمشي للزيرو. هذا هو اللي عندنا في الدرس. من هنا عندنا ln كاري. دونك اول حاجه ln كاري غنفكوها حتى تولي لينا هنا est égal la limite lorsque x tend vers plus l'inf de ln de x fois ln de x sur x. فوالا حنا فككناها. لاحظوا معايا اشنو قلنا على هادي بوحدها كتمشي للزيرو حسب الدرس، والالان في كيمشي لوغسكو اكس طون فير بلس لانفيني كيمشي لبلس لانفيني. لاحظوا معايا دونك لان فوا زيرو سي اون فورم انديتيرميني او لا شكل غير محدد. يعني خاصنا نديرو شي حاجه باش نتخلصوا من هذا الشكل غير محدد. يعني هذا التفكيك اللي درنا ما خدامش، خصنا نديرو حاجه اخرى. دونك تبعوا معايا هنا. الحاجه اللي بانت ليا خصنا نردوها على هذا الشكل هذا. ماشي ضروري ln دو اكس سور اكس، مي ln ديال شي حاجه على نفس الحاجه اللي كاينه الفوق. دونك تبعوا معايا هنا. دونك نعاودو نطبقوا هذا الشيء عطانا شكل غير محدد. دونك خصنا نديرو شي حاجه اخرى باش ما يبقاش الشكل غير محدد. دونك انا la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديالاش ln de x au carré sur x هنا فين خصنا نلقاو شي تخريجه est égal la limite lorsque x tend vers plus l'infini. لاحظوا معايا هنا هاد x بغيت ندخلها للكاري، بغيت ندخلها باش كلشي يكون او كاري. شوف معايا مزيان، الا بغيت كلشي يكون او كاري اللي الفوق ماشي مشكل، ديجا غنكتبوها ln de x باسكو هو او كاري. دونك شكون اللي غندخلو هنايا؟ هنا نورمالمون عندنا غير اكس. اش خصنا نديرو هنا باش نرفعو او كاري تبقى اكس؟ هي راسين دو اكس. فهمتوا ولا لا؟ غنعاود. دونك الا درنا هادي ا سور بي لو تو او كاري هي ا او كاري سور بي او كاري. ا او كاري ln او كاري هي ولا درنا راسين او كاري طحنا في اكس. سي بون؟ فوالا. دونك حنا بينا لتحت كاين واحد راسين. حتى هنا بغيت نبين واحد لاغاسين باش نطيح في شي الان ديال شي حاجه سور نفس الحاجه باش نقدر نطبق هاد لا ليميت. دونك تبعوا معايا مزيان هنا، تبعوا معايا مزيان. تقدروا ديروا بوز لا فيديو وتمشيو تفكروا فيها شويه وترجعوا تشوفوا الحل معايا. دونك غنحاول نبين واحد الان دو راسين دو اكس سور راسين دو اكس باش تكون نفس الحاجه الفوق والتحت باش يمكن لي نطبق لا ليميت. لاحظوا معايا إلا بغيت هذا وزخ بويه، إلا بغيت نبين هذه اشنو هي هذه على حسب الكور ديالنا. إلا رجعوا للدرس راه هي ln ديال إكس
شنو هي راسين دو اكس؟ هي اكس على بيسونس 1 سور 2. وهذه شنو هي؟ خلينا في نفس السطر، هي 1 دومي فوا ln دو اكس. دونك ln ديال راسين دو اكس هي 1 دومي ln دو اكس. رجعوا للملخص غادي تبان لكم. دونك الا بغيت نبين هنا واحد ln ديال راسين دو اكس، وحنا عندنا غير ln دو اكس، دونك غنكملو هنا est égal la limite lorsque x tend vers plus l'infini. شوفوا معايا مزيان sur racine de x ما نمشيوش الفوق، بغينا نبينو ln de racine de x اللي هي 1 demi de ln. إلا درت ليها 1 demi de ln de x اش درت؟ ضربت في 1 demi باش يبقى لينا نفس المتساوية، قسمت على جوج، خصني نضرب في جوج باش تبقى عندنا المتساوية، بحال ما درت والو دابا، غير ضربت جوج وقسمت على جوج. داكور؟ دونك نجيو نقولو est égal la limite lorsque x tend vers plus l'infini. دونك هي جوج فوا اشنو قلنا على 1 دومي ln دو اكس، يلاه بيناها الفوق، هي ln دو راسين دو اكس. داكور؟ غنعوضوها ln دو راسين دو اكس سور راسين دو اكس، لو تو بيان سور او كاري. فوالا احنا بينا ln ديال واحد الحاجه على نفس الحاجه، دونك يمكننا نديرو هاد لا ليميت. ولكن كاين لو بروف لا يقبلها لك ديريكتومون تقول لي هذه في بلوس لانفيني كيقول لك هي زيرو، كاين اللي كيقول لك دير لنا تغيير المتغير، خصني نشوف ln دو اكس سور اكس، ما خصنيش نشوف ln دو راسين دو اكس سور راسين دو اكس. تبعوا معايا هنا باش تعرفوا كيفاش غنديرو ليها شونجمون فاريابل او لا تغيير المتغير. دونك فين وصلنا لهنا. داكور؟ نكملو est égal la limite lorsque x tend vers plus l'infini. هاد الجوج وقادر نخرجوها برا تولي هي 4، تبقى هي 4 فوا ln ديال راسين دو x سور راسين دو x لو تو او كاري. فوالا هنا فين وصلنا. دونك حنا خصنا نبينو هادي ايكال زيرو، متفقين؟ هذا هو لوبجيكتيف ديال التمرين، هذا هو الهدف ديال التمرين، يعني هادشي اللي داخل خصو يبقى هو زيرو. فوالا دونك حنا عندنا المتغير ديالنا هو x وهنا هو راسين دو x. دونك شنو هو التغيير المتغير اللي غنديرو؟ اون بوز اولا نضع كرونت x هو راسين دو x، نضع اولا اون بوز. فوالا دونك حنا عندنا x كتمشي فين؟ كتقول لبلوس لانفيني. إلا كانت x كتقول لبلوس لانفيني كرونت x فين غتمشي؟ شوفوا معايا، إلا كانت x كتمشي لبلوس لانفيني، لا راسين ديال بلوس لانفيني كتبقى بلوس لانفيني، دونك حتى كرونت x كتمشي لبلوس لانفيني. داكور؟ كنجيو كنقولو هنا لا ليميت دوفيان أولا النهاية تصبح. هاد المرة ما يبقاش عندنا بوتيت اكس اللي كيمشي لبلوس لانفيني، غير غنديرو كرونت اكس، هذا هو التغيير المتغير. داكور؟ كرونت اكس ديالاش كيفاش ولات هادي؟ هي 4 ثابتة ما كنمشيوهاش. شنو هي ln ديال راسين دو اكس؟ راسين دو اكس غنعوضوها بالتغيير الجديد اللي هو كرونت اكس سور وتا تحت فين كرونت اكس. فوالا دونك دابا يمكننا نقولو ln دو كرونت اكس سور كرونت اكس بلوس لانفيني ايكال زيرو. دابا يمكن من بعد ما درنا التغيير المتغير، اما غاسين سور غاسين قليل المصححين اللي كيقبلوها، دونك من الاحسن نديرو التغيير المتغير باش نضمنو النقطه ديالنا. دونك غادي نقولو اور la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال داكشي اللي داخل اللي هو كرونت x sur x حسب الدرس هو زيرو. اذا لا ليميت 4 في زيرو هي زيرو. دونك يكفي اننا نكتبوها هنايا. قلت لكم هاد السؤال هاد لا ليميت فيها شويه الخدمه. دو لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال 4 ln de grand x sur x bien sûr au carré est égal à 0. وملي كنديرو التغيير المتغير راه سي لا ميم شوز، راه هاد النهاية هادي بالضبط راه هي نفس النهاية.
دونك يمكن لك تجي تقول عندك الحق تقول عاوتاني دونك راه لا ليميت هاد المره ندوي على بيتي اكس اللي بغا ديال من ديال 4 ln ديال racine de x sur racine de x le tout au carré est égal à 0 وهذه هي هذه limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال من ln de x au carré sur x est égal à 0 باسكو هذيك حنا كنبسطو فيها نبسطو حتى لقينا هاد الصيغه دونك راه هي ce qu'il fallait démontrer. نمشيو للسؤال الموالي لحساب النهايه ديال f de x sur x باسكو x tend vers plus l'infini وان شاء الله من نلقاو لو ريزولتا خصنا نعطيو التأويل الهندسي او لانتربريتاسيون غرافيك ديال الريزولتا ديالنا. Donc, on a la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال f de x sur x est égal. غنعوضو f de x sur x بالصيغه ديالها. Donc f de x شناهي؟ هي هذه ln de x le tout au carré moins 2 fois ln de x le tout sur x. Voilà. Donc كنلاحظوا هنا كنلاحظوا ان فرقناها غادي نطيحوا في لا ليميت اللي حسبنا قبل. لاحظوا معايا هذه على هذه ناقص هذه على هذه. دونك فرقوها باش تبان لنا اوضح. اش تقول ln de x le tout au carré sur x ناقص جوج فوا ln de x sur x. ولكن هنا on a montré que la limite lorsque x tend vers plus l'infini هذه يلاه بينا في السؤال اللي قبل هذه au carré sur x est égal 0. ها هي قدامها باقا قدامها. Et d'après le cours عندنا limite en plus l'infini ديال ln de x sur x كتمشي ل 0. إلا كانت هذه يلاه بيناها في السؤال اللي قبل كتمشي ل 0 وهذه كتمشي ل 0 دونك 0 نعطي جوج فوا 0 سي 0 موان 0 هي 0. دونك ناخذو هذه إذا نكملو دو la limite ديال كلشي en plus l'infini bien sûr. Donc bien هذه 0 0 إذا la limite ديال f de x sur x lorsque x tend vers plus l'infini شحال لقيناها 0. هنا قال لك ديرنا لانتربريتاسيون غرافيك او التأويل الهندسي ديال النتيجة اللي لقينا. هذه هي النتيجة اللي لقينا. هنا غنرجعو لو شابيتر ديال الفروع اللانهائية او لي برونش انفيني. جو vous invite انكم تشوفوها راه داير واحد التلخيص ديال الدرس ديال الفروع اللانهائية. بلا كتكون لنا ليميت اون بلوس لانفيني ديال اف دو اكس سور اكس ايت ايكال ا زيرو كنفكرو فاش برونش بارابوليك فاش في لا ديريكسيون ديال لاكس دي زابسيس اولا فرع الشل الجميع في اتجاه محور الافاصيل. كنقولوا بلي سي اف كتقبل اولا سي اف ادمي اون branche, enfin, quel gène? Une branche parabolique, parabolique dans la direction اتجاه محور الأفاصيل dans la direction de l'axe des abscisses. Des abscisses. Fâche au voisinage de plus l'infini. Au voisinage de plus l'infini. أولا الناس ديال البروغرام ماروكان اللي كيريديجيو en arabe CF يقبلو كنسمع صحاب المغرب كنا كنريديجيو بالعربية CF يقبلو فرعا شلجميا في اتجاه محور الأفاصيل بجوار اش من جوار واش موان انف ولا بلوس انف
خدامين بلوس لانفيني دونك بجوار بلوس لانفيني. فالشجري غادي يعاوننا فاش في الانشاء ديال سي اف. نمروا السؤال ديال الحساب ديال المشتقه اف دو اكس اف بريم دو اكس. دونك شنو نحسبوا؟ قبل ما نحسبوها ديما كنقول لكم قبل ما نحسبوا الداله المشتقه خصنا نبينوا انها اف قابله للاشتقاق. افون دو كالكولي اف بريم il faut montrer que f est dérivable. شوفوا معايا الداله هنا elle est dérivable في 0 بلس لانفيني حسب الدرس. هنا او كاري كتبقى ديريفابل. الين عاوتاني هي ديريفابل دونك مجموع دالتين او فرق دالتين قابلتين للاشتقاق فهي داله قابله للاشتقاق. دونك هنا قلتها اوغالمون ها باش نربحوا الوقت نتوما خصكم تكتبوها. كتقول هذه قابله للاشتقاق على 0 بلس لانفيني وحتى هذه قابله للاشتقاق. دونك ملي غنجمعوهم غنلقاو داله قابله للاشتقاق. دونك هنا غنمشيو نحسبو ديريكتومون اف بريم دو اكس. اف بريم دو اكس دونك غنمشيو نشتقو هاد الصيغه هادي. دونك هادي غنخدمو فيها اف على بيسونس ان بريم هي شناهي ان فوا اف بريم فوا اف على بيسونس ان من موان زان كنهبطو بدرجه. دونك 2 دونك اش غنديرو هي 2 فوا دونك نهبطو شويه باش ما نقيسوش التفكير ديال الدرس اللي عندنا ليه. اون اف بريم ايت ايكال شوفوا معايا البريم ديال هادي 2 فوا ln de x prime fois ln de x 2 moins 1. 2 moins 1 est à la puissance 1 هي ln. Moins 2 fois le prime de ln de x اللي هي 1 sur x. 1 sur x. C'est bon? Donc est égal 2 fois شنو هي ln prime يلا قلنا حتى هي 1 sur x fois ln de x moins 2 fois 1 sur x et moins 2 sur x. Voilà. Donc هنا شنو غادي نديرو نجمعو هادي اولا نضربو جوج في واحد في ln هي 2 fois ln de x sur x moins 2 sur x. Voilà. Donc عندنا مقام موحد نحتفظو به هو x. دونك الفوق عندنا 2 ln de x moins 2. كنلاحظو بلي جوج كتعاود تما نعملو بها. دونك اف بريم est égal نعملو بجوج بقات ln de x moins 1 sur x. Et ceci, bien sûr, quel que soit x كينتمي لمجموع التعريف اللي لقينا هي 0 بلس لانفيني. دونك هذه هي الصيغه ديال الداله المشتقه ديال اف. دونك دابا ملي لقينا الصيغه المشتقه ديال اف خصنا نمشيو نديرو طابلو دو فارياسيون جدول التغيرات. ملي كنبغيو نديرو جدول التغيرات خصنا دراسه الاشاره ديال اف بريم. حنا فين خدامين؟ اون اكس فين كينتمي 0 بلس لانفيني. هذا اش كيعني هذا؟ ان اكس سوبيريور ستريكتومون 0. اذا اف بريم كيفاش دايره؟ هي 2 فوا ان دو اكس موان 1 لو تو سور اكس. 2 سور اكس كيفاش دايره؟ موجبه. علاش؟ حيت اكس موجب. دونك كتبقى لنا الاشارات اف بريم هي اشارات ln دو اكس موان 1. علاش؟ حيت هذا على هذا موجب. دونك اشارات كنقولوا اذا اشارات انا مره كنكتب بالعربيه مره فرونسي باش نديرو خواطر لكلشي. اذا اشارات اف بريم دو اكس هي اشاره ln دو اكس موان 1 لان نديرو هنا لان جوج على اكس موجبه قطعا حيت عندنا اكس موجب. سي بون. كنجيو ديريكتومون نديرو دابا جدول التغيرات. عندنا اكس كنديرو هنا مجموع التعريف هي 0 حتى بلس لانفيني 0 فالور انترديت. هنا كنديرو الاشاره ديال اف بريم. حيت نورمالمون هنا فاش كنكتبو كنديرو اف بريم باش نجبدو الاشاره. اور حنا شنو كتبنا؟ اشارات اف بريم هي اشارات ln دو اكس موان 1. دونك يكفي اننا نكتبو هنا ln دو اكس موان 1 حيت اللي عرفنا ليه الاشاره ديالو راه هو نفس الاشاره ديال اف بريم. وهنا نديرو اف باش نديرو التغيرات ديالو. فوالا. حنا خصنا ندرسو الاشاره ديال ln دو اكس موان 1 ما كنعرفوهاش. يعني اش خصنا نمشيو نديرو؟ خصنا نديرو هاد
معادله كتساوي 0 باش تلقاو الحلول ديالها بحال اللي كنديرو ديما. جيو معايا هنا، شوفوا معايا اون ريزو، يعني غادي نحلو اون ريزو المعادله شنو؟ ln de x moins 1 est égal à 0. إذا هي ln de x est égal à 1. فوالا، غنديرو واحد التذكير ديال الدرس. ملي كيكون عندنا ln de x، شوفوا معايا مزيان، ln de x égal à a. داكور؟ كيفاش كنجبدو x؟ كندخلو ليكسبونونسيال. إلا دخلنا ليكسبونونسيال الأولى حتى لهي غندخلو لها ليكسبونونسيال. داكور؟ وكيفاش بينا في الدرس الخاص ليكسبونونسيال ديال ln ديال شي حاجة، راه هي هذيك الحاجة، حيت هاد ln وليكسبونونسيال دالتين، يعني ln هو الدالة العكسية ديال ليكسبونونسيال، وليكسبونونسيال هي الدالة العكسية ديال ln. دونك كطير هادي مع هادي، كتبقى x est égal l'exponentielle de a. دونك هادي هي حل المعادلة ديالها. إلا جينا طبقنا هاد التذكير ديال الدرس هنا، اش يمكن نديرو؟ خصنا ندخلو ليكسبونونسيال هنا وهنا باش نطيرو ln. ندخلو معايا ليكسبونونسيال حتى هنا، غندخلو اكسبونونسيال دو 1. راه اكسبونونسيال دو 1 راه هي او اللي هي 2.71. نرجعو للملخص ديال الدرس ديال الدالة الأسية. دونك اكسبونونسيال ديال ln إلا رجعتو للخيط راه غتلقاو هو x est égal à e. فوالا، يعني هادي إمتى كتنعدم؟ كتنعدم لوغسكو x égal à e. دونك هادي فين كتنعدم؟ لوغسكو x est égal à e. غنحطو هنا e كنعرفوه كبر من 0، وبالتالي كون شحال هادي راه كيساوي تقريبا 2.71. دونك هنا فين كينعدم هذا، وهنا بيان سور غادي يكون بلس وهنا موان. إشارات أ إشارات عكس إشارات. دونك هنا غادي تكون دالة تناقصية، هنا دالة تزايدية. أشنو كنا بينا في لا ليميت ديال بلس لانفيني؟ بيناها هي بلس لانفيني. وشنو بينا ديال زيرو بلس جو كوا؟ بيناها هي تا هي بلس لانفيني. داكور؟ شوف لينونسي. دونك حتى هي بينها جو بونس بلس لانفيني. دونك 0 بلس تكون هنايا اون انفيني اون انفيني بلس. داكور، سي بلس لانفيني. وهنا اش غنديرو؟ اف لي او. هنا كنديرو اف لي او. علاش؟ لان هنا اكس ايكال او. هنا خصنا نكتبو الصورة ديال او بالدالة اف. دونك اف لي او نحطو هنا. دونك خصنا نمشيو هنا نحسبو اف لي او. كنمشيو للصيغة ديال اف ونعوضو x ب e. Donc je vais ln de e le tout au carré moins 2 fois ln de e. وفي الدرس بينت لكم ان الدرس الاول ديال ln التلخيص ln de e est égal à 1 و ln de 1 est égal à 0. قلت لكم هاد جوج عقلوا عليهم. دونك on sait que ln de e est égal 1. عقلوا عليه. دونك غنجيو نعوضو ln de e هي 1 au carré ناقص 2 fois 1 est égal 1 ناقص 2 هي moins 1. دونك اف لي او هي moins 1. دونك الدالة جاية من بلس لانفيني كتوصل حتى ل moins 1. هادي راه moins 1 حسبناها وتعاود ترجع لبلس لانفيني. وصلنا للسؤال الاخر اللي هو ارسم سي اف. هنا هذا هو السؤال اللي ما كيبغيوش يديروه الدراري. ما عرفتش كيوصلوا حتى للسؤال الاخر وما كيبغيوش يديروه. نورمالمون الا جاوبتي على كاع الاسئله ووصلتي للسي اف راه سامبل، راه خصك تجمع، خصك تعرف تجمع المعلومات. حيت السي اف اشنو خصنا؟ خصنا النهايات وخصنا الفروع اللانهائيه وجدول التغيرات. الشيء اللي عندك هادو راه ساهل السي اف. شوفوا معايا هنا مزيان. دونك كنجبدو كاع لي ليميت اللي جبت. عندنا ليميت بلس لانفيني هي بلس لانفيني، عندنا ليميت زيرو بلس هي بلس لانفيني. هنا واحد المعلومه مهمه غادي يجبدو منها واحد الحاجه. شوفوا معايا هنا واحد المعلومه. شنو هي الليميت لوغسكو اكس طون فير زيرو بلس ديال اف دو اكس شحال لقيناها هي بلس لانفيني. التأويل الهندسي ديال هذا
ملي كيكون عندنا شوفوا الرابيل هنا ديال لو كور لوغسكو اكس طون فيغ ا ديال اف دو اكس كتخرج لنا لانفيني، يقدر يكون بلوس يقدر يكون موان. كنقولوا بلي لا دروات او المستقيم دو المعادله اكس ايكال ا كيفاش اسامبتوت فيرتيكال ياك بجوار اش او فوازيناج دو لانفيني. هاد لانفيني اللي لقينا دونك دوزو دابا الرسم ديال سي اف. باش نرسمو سي اف خصنا كيلكو دوني. لي دوني كيكونوا عندنا في التغيرات. باغ اكزومبل عندنا الليميت لوغسكو اكس طون فيغ 0 بلس ايكال بلس لانفيني، وعندنا الليميت بلس 9 ايكال بلس 9، وعندنا حاجه اخرى، عندنا واحد النقطه. اول حاجه كنحطوها في الميبيان هي النقطه، يعني اف لي او كتساوي ناقص واحد. يعني غنمشيو ل او شحال قلنا او كتساوي تقريبا 2.71. هادي جوج هادي ثلاثه تقريبا او غادي تكون هنا. دونك غنرسمو النقطه ذات اوف سول او طاك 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 والاورتو بناقص واحد. دونك كنعرفو بلي الداله مالها غدوز من هاد النقطه. سي بون. عندنا معلومه ثانيه اللي قلنا هي لا ليميت. لا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ 0 بلس ديال لا فونكسيون اف دو اكس سي ايكال بلس لانفيني. في الفروع على النهايه مشينا قرينا هذا فين تكون عندنا الليميت لوغسكو اكس طون فيغ ا ديال اف دو اكس كتساوي لانفيني كيكون عندنا مقارب عمودي. مقارب عمودي معادلته ما كي دايره؟ معادلته اكس ايكال ا. دونك الحاله ديالنا هي زيرو ياك بجوار اش من لانفيني. لقينا بلس لانفيني ولقينا هنا موان لانفيني نقولو بجوار موان لانفيني، من هنا لقينا بلس لانفيني. دونك غنمشيو نرسمو المقارب العمودي دو المعادله اكس ايكال زيرو. دونك اكس ايكال زيرو هي هادي، ولكن حنا بغينا غير بجوار بلس لانفيني ناخدوها البارتي الفوقانيه. دونك غنرسموه نحاول نحيدو هذا البحال غير باش يبان لينا المقارب، باش يبان لنا المقارب. وراه هو هذا اكس ايكال زيرو. دونك الداله غادي تجي من حداه بحال هكا. عندنا واحد دوني واحده اخرى ديال فرع الشل الجامي. شفنا الانتربريتاسيون ديالها قبل. فرع الشل الجامي في اتجاه محور الافاصيل، يعني ملي غادي تمشي لنا الداله. دونك دابا كيفاش عارفين جاي من بلس لانفيني طاك غتمشي من هذاك لو بوان اللي رسمنا وغتعاود تطلع بحال هكا. شوفوا معايا راه بحال هكا غادي تكون جايه وغتضرب بحال هكا. مي ملي غادي تزيد حتى لبلس لانفيني كاين جوج حالات، كاينه تمشي هكا ولا غتمشي هكا. هاد جوج غاديين بلس لانفيني. فرع الشل الجامي اش قال لنا؟ في اتجاه محور الافاصيل، هذا في اتجاه محور الاراتيف. حنا شنو لقينا في الدرس ديال في التمرين ديالنا؟ في اتجاه محور الافاصيل. دونك غادي تكون على هذا الشكل. سي بون. دونك نمشيو باش نديرو الصواب. فوالا. دونك عرفنا دابا الداله جايه من هذيك مقارب عمودي جايه بحال هكا وغادي دوز من هنا وغتعاود تطلع هنا ودير هذا، ولكن افيك لا بريسيزيون خصنا نعرفو فين غتمشي محور الافاصيل. حيت ضروري الداله غتقطع محور الافاصيل المره الاولى باش تهبط لو بوان، والمره الثانيه باش غتطلع لبلوس لانفيني. دونك كيفاش نعرفو النقط اللي غادي دوز منهم الداله؟ سهله. حسب الدرس كنقولوا اف دو اكس اولا سي اف كوب سي اف كيقطع كوب لاكس او اكس. شكون هو لاكس او اكس؟ هو محور الافاصيل هذا. سي سيرمون سي كيفاش كنحلو باش كنعرفوا النقط اللي غادي يدوز منهم بالحل ديال هذه المعادله اف دو اكس ايكال زيرو. كنمشيو نحلو المعادله. الحلول ديالها هما هذوك لي زيكس اللي غتقطع فيهم السي اف محور الافاصيل. دونك غنجيو هنايا واخا غادي نديرو هنا حاجه صغيره. دونك اف دو اكس ايكال زيرو شويه زحام ماشي مشكل. اف دو اكس هي ln دو اكس او كاري موان دو ln دو اكس ايكال زيرو. غنعملو ب ln دو اكس، نعمل ln دو اكس ناقص 2 ايكال زيرو. دونك عندنا الضرب ديال عددين كيساوي زيرو. دونك ln دو اكس ايكال زيرو
أو ln دو إكس ناقص جوج إيكالا زيرو. شكون هو باش غادي ندخلو شكون هو العدد ديال ln ديالو كيساوي زيرو؟ بيان سور هو واحد، حيت ln دو 1 هو زيرو. أو نجيو هنا ln دو إكس موان 2 نديوها لهيه إيت إيكالا 2. أشنو قلنا؟ باش نحلو معادلة ln دو إكس إيكالا 2 خصنا ندخلو ليكسبونونسيال هنا وليكسبونونسيال هنا. دونك ندخل ليا ليكسبونونسيال غتولي ليكسبونونسيال ديال ln est égal à l'exponentielle de 2. نكملوا exponentielle ديال ln هي x. رجعوا للملخص ديال l'exponentielle. دونك exponentielle ديال ln هي x est égal à e au carré. دونك لقينا جوج ديال النقط x égal à e au carré و x égal à 1. فوالا. دونك عرفنا غادي تقطع في الواحد وغتقطع في e au carré. قلنا e 2.71 او او كاري إلا حسبتوها غتلقاو تقريبا شي 7 فاصل. دونك غتكون 4 5 6 7 فاصل غتكون هنا. دونك الدالة غادي تقطع هنا. فوالا تكون جاية هكا وطالعة باردون. فوالا تكون طالعة هكا اي طالعة. سي بون. وهنا كيف قلنا راه مغطلعش بحال هكا باش تشوف محور الاراتيف، مي غطلع بالعكس باش تشوف محور الافاصيل بحال هكا. فوالا شتي كتشوف محور الافاصيل. هنا كاين مكاينش بريسيزيون بزاف باسكو لي فلتر و داكشي. سي بون. نعاودو هنا ماشي مشكل. طاك فوالا هكا حسن. دونك كتشوف هذا فرع شجامي في اتجاه محور الافاصيل. بهذا نكونو رسمنا الدالة. واخا مكايناش اسي دو بريسيزيون مي عرفنا بزاف د الحوايج. عرفنا بلي كاين مقارب عمودي هنا، عرفنا بلي غدوز من هاد لو بوان، عرفنا بلي غتقطع محور الافاصيل في هاد لو بوان في هاد لو بوان، وعرفنا عاوتاني بلي عندنا فرع شجامي في اتجاه محور الافاصيل. لاحظتوا بزاف ديال لي دوني في رسم واحد. ان شاء الله غادي نعطيكم تمارين باش تعودوا على الرسم ديال السي اف. نقدر نعطيكم غير طابلو د فارياسيون مصوب وكيلكو دوني بحال المقارب عمودي وفرع شجامي، ونقول لكم رسموا. غندير واحد 3 ولا 4 باش نوليو مزيانين في السي اف. السلام عليكم، ونتمنى يكون هذا التمرين عجبكم. ان شاء الله نشوفكم في تمارين مقبله. السلام عليكم.